لا لا ما في مشكله. غيرته والله، هو كان زارع اشياء في زرع. ايوه ابوي كان يحب. الله يحييك، الله يستر معلش عليك. لا ولا يهمك. نايم انا والله. حتى انا شايف الابواب نفس الشيء، ما غيرت شيء، كان الباب ما غير احمر. شيء والله. إيه. يا سلام، هذه البيت ذكريات كثيره والله. يا سبحانك ما شاء الله. شوف البيت ابوي، شوف البيت نفس البلاط نفس كل شيء، بس الرجال هنا ما قصر، ضبط بعض الاشياء. يا سبحان الله. يا سلام يا سلام. بس هذا لا لا، بس هنا اتذكر كان في نزله، وهنا كان في هذا. تصميم البيت جوا غيرت فيه شيء؟ اي غيرته ها؟ اي غيرت الصالة عشان هم يتذكر. كان في صوتين. اي ما شاء حطينا صوت. الله. سلم تفضل. كان في صوتين. صار دقيقة بسم الله. حط الصالة واحدة بضل. ما شاء الله في تغييرات صارت. هذه كانت غرفتي يعني صالة صادق. هنا كانت في صالة وفي صالة ثانية بعدها. صارت صالة واحدة وغرفة واحدة لأن هي الفرسات الغرف. اي ما شاء الله. إيه. هذه كانت غرفة ابوي، وهذه غرفة البنات، وهذه غرفتي. وهنا كان في مطبخ، المطبخ زي ما هو موجود. يا الله. ولد نايم او ما في. لا لا ما يحتاج والله، ما يحتاج كذا كفاية. ما هو في كله ما هو في. هذه اللي كانت فيها صالة تلفزيون إلى هنا الساعة. ايوه السلام عليكم. كان الساعة كذا. ايوه كانت صالة قسمتوها انتم. إيه. هنا كان في مجلس هذا صغرتوه. الواحد المجلس بس انا غيرت الحمام. ايوه صح. هذا حق المروحة دي احنا حطيناها. هذا حق الوالد ما غيرتوها. ما غيرنا نهائيا. هذا مغير هنا. بس اوريك المطبخ. ايوه هنا كان في صالة طعام بالنسبة لنا. هنا كان في صالة. هذا المطبخ. هذا كان مجلسين هنا. صح هنا كان في غرفة صالة طعام صح. المطبخ كان يبدأ من هنا صح. كان هنا. ايوه. هذا سفر الطعام هذا المطبخ. ايوه. هذا المستودع. امي تتذكري هذا المستودع؟ كنت اطلع فوق انا انزل لك الاشياء تطلبيها مني. والباب ذا كان يطلع على المنور، كنا حاطين غسالات هناك حطيت مستودع فيه. اي مضبوط. حتى الوالد هنا من زمان لما سوى المستودع طاح من فوق المستودع انكسرت يده. اي والله والى الان مركب الاسياخ سبحان الله. الله يستر عليك. الله يستر عليك. انا اسف جدا والله اخذت من وقتك واشرفت. هذه ظبطناها صار نجلس فيها هذه. ايوه هذا التكمله عند كبرت البيت. كبرت من هنا. ما شاء الله. هذه غرفة. هذه تجلس فيها على طول. ايوه. غرفتها هنا. بس طبعا محيوس هذا كذا. ما يحتاج اكيد. هذا حمام. هذا حمام جديد ما شاء الله تبارك الله. الله. وهذه غرفة. برضه وسعناه كان أي. صلوا عندنا كثير خلاها حتى الشغال ولا جاء حد فيه. نعم ما شاء الله تبارك. باب على الحوش على الشارع. والله خير ما سويت. اتوقع ان الوالد حيكون نفس تفكيره كذا في التوسيع لو كنا كملنا هنا. ها؟ بس عشان الشجر بس بس كل شجر ما شاء الله في مساحه. عليهم والقواني ولا انا كنت مره. غصبوني والله. هو الشجر كان فيه حلو، كان يجيب لك اكسجين وكان يعطيك منظر في الليل، والنوافير اللي كانت موجوده. كان الحوش كبير يعتبر. ايوه ما شاء الله كان في نازل كبير. وفي هذه اللي كانت فيها صالة تلفزيون الى هنا الساعة. ايوه السلام عليكم. كان الساعة كذا. ايوه كانت صالة قسمتوها انتم. هنا كان في مجلس هذا صغرتوه. الواحد المجلس بس انا غيرت الحمام. ايوه صح هنا كان في حمام حمام. صغير. صح. انا وسعته كامل. ايوه ما شاء الله ما شاء الله. صح كان في مخرج هنا باب يطلع على الحوش. من هنا. ايوه صح. من هنا باب صغير. صح. سكرته وسعته. ايوه من هنا مضبوط. وسعت كان في باب على مضبوط صح. كان في مكيف صحراوي محطوط فوق. هذا المجلس، هذا الشيء الوحيد اللي ما تغير، نفس الحجم. لا كان في باب هنا. مخرج صح. سكرته وخليته كل كامل. ما شاء الله ما شاء الله عندي تبارك. سنتين ما خشيته. ما شاء الله. باب الشارع طبعا هذا كان الى هنا. ايوه مضبوط. كان الى هنا. صح. هنا كنا حاطين احنا مجلس. ايوه. كنا حاطين مجلس هنا. ايوه صح صح. اللي جوا عاد ما تغير. هنا كان في باب قفلتوه ها؟ لا ما اي الا كان في باب. ايوه هذا الشباك حق غرفتي. الغرف هنا كلها. ذاك كانت غرفتك هذه؟ لا هذه كانت غرفتي من هنا. كان لها باب. غرفتي كانت المركز الرئيسي ايام حرب الخليج. لما كانت في الضرب هذا كله كنا نخش غرفتي كلنا عشان نخاف. ما غرفتي هو قال لك انه ايش؟ لحقت الهروب. أيوه. غرفة الوالد اول؟ ايوه هذا غرفه الوالد والوالده، وكان جوا في حمام على اليمين جوا. موجود الحمام اللي حق. اي نعم نعم. كان هنا في باب. هذا حق المروحه دي احنا حطيناها. هذا حق الوالد ما غيرتوها. ما غيرنا نهائيا. يا. هذا مغير هنا. بس اوريك المطبخ. ايوه هنا كان في صالة طعام بالنسبة لنا. هنا كان في صالة. هذا المطبخ. هذا كان مجلسين هنا. صح هنا كان في غرفة. بابا شوف هنا مدخل الجادة. المفروض الجادة نخش عليها من هنا. اتذكر القوس اللي كان فيه والبوابة بس شالوها بيسووا ترميم ما ترميم.
شوفوا مارتينا يزنك. هنا بيت عم سليم، خلاص عرفته. هذا كان في، هذا كمان اهداء لعم نديم. عم نديم كان يموت في المغسلة هذه، كان يجي من بعيد يغسل هنا كأنه غسل فرنسا. ايوه هذا هو صح. بابا وماما، شو مسجد ابو بكر الصديق اللي كنا نيجي نصلي فيه الجمعة دائما. هذا هو المسجد، مسجد ابو بكر الصديق الجهة الثانية. هذه الإشارة زي ما هي، ما صار فيها شيء. خير ما سويت. اتوقع ان الوارد حيكون نفس تفكيره كذا في التوسيع لو كنا كملنا هنا. ها؟ بس عشان الشجر بس بس كذا شجر. ما شاء الله في مساحة. حريفهم والقواني ولا انا كنت مرة غصبوني. هو الشجر كان فيه حلو، كان يجيب لك اكسجين وكان يعطيك منظر في الليل، والنوافير اللي كانت موجودة. كان الحوش كثير ايوه ما شاء الله كان في نازل كبير. وفي ايوه كان مركب نوافير هو جهتين، وكان عامل لي ملعب كورة وملعب طاير وملعب. في هنا خلي بعد يشوف. هنا كان مستودع. ايوه مستودع، انا خليته مشب وغرفة حمام. ما شاء الله تبارك الله. يا سلام على الذكريات. عشنا في هذا البيت بس 3 سنين، بس كانت من افضل 3 سنين في حياتنا. انا خليته مشب. ما شاء الله تبارك خليته الله. مشب. يا سلام. بس يعني مهم هذا الحمام نفسه. ايوه بس انا حطيت الصغير. شلت المغاسل اللي كان في صف مغاسل. كان في ايوه طويل. ايوه العامل وهذا مسألة بس برضه الغرفة هذه. هذا المستودع اللي كنا نجلس فيه هذا كان دائما. الغرفة اللي تجلسون فيها. اي صادق. بس انا حوس الولد. أكيد ما ما. يهدي كل شيء. كركب وامشي. ما يمنع سبت اجازة وقاعد على كيفه حاسس الدنيا. ما شاء الله تبارك الله. يعني ما شاء الله من ذيك الفترة انت ساكن هنا. اي والله من ذيك ما الفترة. شاء كنت بعد كنت فيها واحد اخذ شو اسمه ايش قال له؟ الشهري. انا والله ما اذكر صراحة، انا لو ابوي لما باع البيت انا كنت لا اوريدي الشهري واحد طيار ايوه. اخذها بعد على طول. وانت اخذتها من انا الشهري. اخذتها من الشهري. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هذا البيت بيت عم ابراهيم اللي ساكن فيه. ما شاء الله. هذا البيت ان عم ابراهيم اول ما جاء من هنا بناه وسكن هنا. دحين عم سليم رجع سكن هنا كمان. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا في المنشيه قريب من البيت اللي دوما كنا مصورين فيديوهات. اللي كنا نجي هنا وكنت انا بالدراجه اجي فيلم شبه الان تشوف الدرج هذا كنا نطلع درج. يا الله. لا بكره ان شاء الله. ابويا شوف عم خالد، تعرف عم خالد، تذكرك وتذكر عم سليم الله يرحمه عم فهيم. ابويا كل مره جدا صورته ما فينا الا اوريك صوته دحين. ابوي هذا عم خالد وورد واحمد اللي كانوا قدام بيت دكان عم عبد الله. هذا شارع 50 من هنا. أنا أتذكر البيت كان في الزاوية الركن، بس والله ما عارف. يمكن يكون هنا هذا البيت ولا ليش؟ ايوه كان في ركن وكان عم مرعي ساكن تحت كمان. ما حصل شيء. ولا يمكن هذا البيت. ايوه اعتقد انه هذا البيت. اكدوا لي هذا البيت ولا هو؟
نفس الساعة، نفس كل شيء، ما في شيء يتغير سبحان الله. فأنا كنت أجي بكثير شارعين، يعني يا هذا الشارع أظن من هنا، أتذكر كان في بقالة هنا، كان في بقالة هنا. ممكن يكون هذا بيتنا. أيوة أتوقع هذا بيت، لأنه هنا بيت وفي له درج، فهذا بيت خلا سلوى أعتقد، وهذا بيتنا، أو إنه هذه عمارتنا وهذا بيت خلا سلوى. حديقة الملك عبد العزيز قلبوها سوق، في واحد اسمه الموسى أخذها واستثمرها وسواها محلات وأسواق، صراحة ذكي. حديقة الملك كان مرة كبيرة والفاضي، سواها سوق ومسجد ومطاعم وتلفزيون وأطفال، ظبطها. أعتقد هذه الحديقة اللي ورا بيت عبد السليم، اللي مرة بابا صورني أنا وحسونة فيها. هذه الحديقة زي ما هي ما تغيرت، حتى شوف في مراجيح، بس ما أدري المراجيح الثانية فين، بس أتوقع إنه هي ما تغيرت. هذه المجاريح، هذه المراجيح شكلها مو غريب. بابا شوف مستشفى الملك فهد، طبعا انتوا في الخارج نومتوا هنا لما صار لكم حادث زمان، بس غيروا الاسم. هذا الشارع اللي يودينا على طول على مصلى العيد. والله كبرت شوارعها طيبة جدا صراحة، والإشارات عندهم مرتبة. بابا شوف هذا مسجد حق اللي جنب الدكان، يقولوا نفس الإمام لين دحين، نفس الإمام هو اللي قاعد يصلي، يقول عمره يمكن فوق 92 سنة دحين. نفس المسجد، حتى مكان الوضوء نفسه بابا ما تغير، سبحان الله. مطعم البستان نفس الشيء ما تغير شيء. شوف اللوحة، شوف اللوحة. بعد بيت النائلة نمشي على طول الابتدائية الثامنة. مين كان يدرس هنا؟ أظن أمل وأريج. الابتدائية الثامنة، أنا أتذكر مرة جينا أنا وبابا وأمل عشان ناخذ الشهادات حقت أمل، أظن أريج إيمان، مدارس الثامنة ابتدائية، متأكد إن هذا مؤسسهم. أتذكر أنا الشارع ده هنا كان فيه مخابز، كنا نروح تجيب عيش دائما ماما كانت ترسلني. هنا كمان بقالة. حنمشي شوية. هذه العمارة
بيت فيصل الشامان صاحبي، اتذكر كنت اجيله دائما. ما تتذكر الشارع ده 100%، يعني كنا دائما نجي من هنا، فانا من هنا حقدر اوصل البيت. شوف الطيارة الحربية هذه، الدوار حق مطار، الدوار حق الطيارة الحربية اللي ودينا على المطار. اليمين ما كان في شيء، اليمين كان ودينا على المدينة بس ما كان في شيء. اتذكر هذه كانت برحة، وهنا كان بيت خالي يسرى الله يرحمها، واحدة من البيوت هذه، يا هذا البيت أظن هذا البيت حق خالي يسرى، أو هذا البيت، لأن احنا كنا في اللفة على طول كانوا ساكنين ورانا. بقالة الرفاعي زي ما هي، ما تغيرت نكهة، تذكرها بقالة الرفاعي هذه، بيت النائلة بعد اليمين. بقالة الرفاعي يمشي على طول الشارع ده، أتذكر من هنا حنخش يمين، بيت النائلة حيجي بعد أول لفة على اليمين. هذا بيت النائلة. هذا بيت النائلة، أتذكر البيت ده وأتذكر الدخلة. مركز الشرطة والمرور يا بابا، مركز الشرطة والمرور نفس الشيء ما تغير. مديرية شرطة منطقة تبوك، أتذكر المدير حقهم كان عنده فورد، وكان بالنسبة لنا كأنه كان عنده بنت لي. هنا مسجد الملك عبد العزيز، تتذكر بابا؟ الأبيض اللي كان لوحده ذيك الأيام، لوحده كان برحة، نصف وسط البرحة ما كان في ولا شيء. هذا الشارع زي ما هو، هذا الشارع اللي نروح على طول يودينا على بيت عم سليم القديم الله يرحمه. الحين حروح أصلا هناك. مسجد الملك عبد العزيز بالنهار هنا كان برحة تراب، أكيد كلكم تتذكروا، كل اللي سووه مواقف. أتوقع القصاص هنا يصير